هتعمل ايه لو الهواء اللي انت بتتنفسه بقى بفلوس؟ فيلمنا بيبدأ في سنة 2067 بعد ما العالم كله اتدمر نهائيا، وبسبب المناخ انقرضت كل النباتات. مش بس كده، ده انخفض الاكسجين في الهواء بشكل كبير جدا. عشان كده الناس ما كانش قدامهم حل غير انهم يشتروا الهواء ده عشان يقدروا يعيشوا، والناس كانت بتتخنق بسبب قلة الاكسجين. فكان 99% من الناس ممكن يموتوا في اي لحظة، والكل كان مستسلم للموت. بس كان في مدينة قدرت ان هي تنجى من الموت عشان كانت بتعتمد على الاكسجين الصناعي. بس الحلو ما كملش، عشان الاكسجين ده بالرغم من انه هيمنحهم الحياه الا انه بيسبب مرض خطير جدا، والمرض ده مميت في نفس الوقت. يعني جت الحزينه تفرح ما لقيتلهاش مطرح. المهم يا صاحبي، الجنس البشري قدامه كام سنه يتعدى على الصوابع ومش هيبقى في بشر نهائيا. اما ده بقى اسمه ايثان وايت، وهو عايش في مدينه استراليه هو وصاحبه عشان شغالين ميكانيكيين في شركه شروني كورب. الشركة دي بتحاول تلاقي علاج للمرض اللي بيسببه الأكسجين وبتحاول تنقذ العالم. أما دي بتكون زوجة إيثان واسمها زانسي، وعندها المرض ده، وجوزها بيشتغل ليل ونهار عشان يوفر لها الفلوس ويجيب لها أفضل أكسجين عشان تقدر تعيش. وفي يوم من الأيام كان إيثان وصاحبه جود شغالين في النفق، وبعدين استدعتهم الرئيسة التنفيذية للشركة ريجينا جاكسون لمكتبها، وبيتعرفوا على بعض وبتقول لهم إن البشر هينقرضوا في سنوات قليلة جدا لو ما حليناش المشكلة دي في أسرع وقت. وفجرت لهم مفاجأة إن إيثان هو الوحيد اللي يقدر إنه يساعدهم وينقذ البشرية. إيثان انصدم ومتوتر ومش قادر يصدقها، بس هي بتفضل مصرة على كلامها وبتقول لهم يروحوا المختبر. المختبر مليان آلات ضخمة، وبيجي لهم دكتور المختبر بيلي ميتشل وبيعرف عن نفسه لإيثان، وبيبص على ايد إيثان وبيقولوا له ان ابو إيثان الدكتور ريتشارد وايت بدأ المشروع ده من 20 سنة، وان الآلة اللي قدامهم دي هي آلة الزمن كرونيكل. وفي اول تجربة المفروض كانوا يبعتوا موجات الراديو ليها عشان يشوفوا اللي مستنيهم في المستقبل. اكتشفوا ان بعد 407 سنة، يعني في سنة 2474، الارض هيكون عليها نباتات كتير جدا عشان توفر الاكسجين اللي هيحافظ على الانسان. والناس كانت فاكرة ان لو الانسانية موجودة بعد مئات السنين كانوا هيقدروا يوصلوا لحلول لجميع المشاكل اللي بيواجهوها دلوقتي. بس بالرغم من كده في حاجة غريبة حيرت العلماء، وهي ان في موجات مبعوثة لهم من المستقبل فيها رسالة بتقول ارسل إيثان وايت. ومن ساعتها هم عايزين يبعتوا إيثان وايت للمستقبل عشان يجيب لهم العلاج في الزمن اللي هم فيه. بس إيثان ما كانش مصدقهم وشاكك ان ريجينا عايزه تخدعه، ده بجانب ان زوجته مريضه وهو محتاج يبقى جنبها، عشان كده رفض انه يسافر للمستقبل. ولما كان إيثان وجود بيشتروا الاكسجين اللي فيه المرض، جود كان بيحاول انه يقنع إيثان بانه يكمل الخطه وينقذ البشريه. بس إيثان بيضحك وبيقول له انه مش عاوز يبقى زي ابوه، عشان هو بيكره ابوه عشان سابه وهو طفل، وامه اتقتلت وما كانش في حد يهتم بيه غير جود اللي اعتبره اخوه الكبير. بس جود قدر يقنعه بان مفيش طريقه تانية ينقذ بيها زوجته غير انه يسافر ويجيب لها العلاج. وبيفتكر إيثان يوم عيد ميلاده لما ابوه جاب له صندوق هديه في عيد ميلاده، وهو بيحط ايده في الصندوق الآلة الغريبة دي لزقت حوالين ايده. بس إيثان ما يعرفش يستخدم الآلة دي لحد دلوقتي، وبيعرف زوجته على اللي حصل طول اليوم وان هو لازم يسافر. فبتوافق زوجته وبيكتب لها رساله على ورده معدنيه بتقول سأجد الطريق للعوده اليكي، وبيسيبها جنبها ويمشي. وبيروح مكتب ريجينا وبيقول لها ان هو لقى علاج واحد بس هيكون لزوجته. فبتوافق ريجينا وبتاخده المختبر. فالدكتور ميتشل بيخرج له البدله المفروض يلبسها قبل الدخول للاله. ولما بدأوا في شرح المهمه لو ساعتها إيثان عرف ان هم ما عندهمش اي خطه وما عندهمش اي فكره عن اللي هيشوفه هناك او هيشوف مين. بالرغم من ده ادوله جهاز ذكاء اصطناعي اسمه ارشي. الجهاز ده بيظهر العناصر الحيويه لإيثان بسرعه عاليه عبر الزمن، وبيسقط من السماء وبيقع في غابه مجهوله، وبسبب الاحتكاك مع الهواء بدلته بتولع، فبيخرج منها بسرعه وبيبص حواليه ويندهش من جمال الطبيعه حواليه، وبيلاقي ان العالم اتغير 180 درجه وما بيبقاش مصدق انه سافر عبر الزمن. وبيلاقي ان الاشجار موجوده والاكسجين الطبيعي موجود وبيمشي في الاتجاه اللي بيحدده له الجهاز الاصطناعي. وبيلاقي باب متحصن بطريقه غريبه جدا، بس بيتفاجئ بهيكل عظمي قدام الباب بالظبط وجمجمته فيها مكان رصاصه. وبيبص على بطاقه الاسم وهو مرعوب، فبيلاقي الصدمه ان مكتوب عليها اسمه، وكمان كان جهاز الذكاء الاصطناعي مع الهيكل برضه. فبيشغل اخر تسجيل على الجهاز، فبيسمع واحد بيقول ان هذا هو السبيل الوحيد، وبيطلق النار على إيثان وبيفصل الجهاز شحن. فبترعب إيثان عشان ده هيكون مصيره في الاخر. في نفس الليله إيثان بيولع النار عشان تنور له وبياكل التوت، فبيتفاجئ ان التوت ده فيه سم، فبيقعد يتقيأ وبيغمى عليه. وبيصحى بعد فتره وبيلاقي جود قدامه، وده عشان المختبر شاف العناصر الحيويه لإيثان ولقاها بتقل، عشان كده بعتوا له جود عشان يساعده.
فبيتفاجئ إيثان وجود ان هيكله العظمي لسه موجود زي ما هو، وده معناه ان مصيره لسه ما اتغيرش لحد دلوقتي. وبيستخدموا الجهاز الاصطناعي للعثور على باب اخر، فبيفحص الجهاز عين إيثان وبيمنحه امكانيه الوصول، وهم داخلين بيرحب بهم مراقب وبيطلب منه عينه من الحمض النووي، ولما بيقبلها بيبدا الجهاز اللي في ايده يشتغل وبينزف منه بعد فحص الدم بيتحول للون الاخضر، والمختبر بينور. وساعتها بيعرفوا ان هم في مختبر شيروني كورب بعد 407 سنه، وكمان آلة الزمن قدامهم. فبيتحمس جود عشان معاهم الوسائل اللي هتخليهم يرجعوا للماضي، بس إيثان ما كانش مهتم وبيعتقد ان هم مش هيغيروا اي حاجه، وهينتهي بالامر زي الهيكل العظمي اللي بره اللي مكتوب عليه إيثان، وهو ده مصيره فعلا. وبيتحقق إيثان من سجل النظام وبيلاقي تسجيل ثلاثي الابعاد ابوه هو اللي مسجله، ويوضح ان آلة الزمن معموله اساسا عشان تجمع الاكسجين في بيانات للكوكب في المستقبل وبعدين نقلها للماضي. بالرغم من ده ابوه وصل له نفس الرساله اللي بتقول ان يبعت ابنه إيثان للمستقبل، وكان خايف جدا بس اتغلب على مخاوفه وفحص له الحمض النووي. ومن هنا إيثان وجود اتاكدوا ان هم مش هيعرفوا يرجعوا تاني ابدا، عشان البطاريه بتاعه آلة الزمن خلصت بعد 407 سنه. بس مش دي المشكله، المشكله هو ان النواه اللي بيشحنوا بيها البطاريه بتاعه آلة الزمن فيها خلل، وهيحصل انفجار في اقل من 4 ساعات بس، والمفروض انهم يلاقوا طريقه يصلحوا بيها آلة الزمن عشان يرجعوا قبل الانفجار. ولما خرجوا اتفاجئوا بوجود مدينه متدمره والنباتات مغطياها من كل مكان بس ما فيهاش اي انسان، فكانت بتدل على ان الارض بتحاول تجدد نفسها بعد الانقراض البشري اللي حصل، فكانت الهياكل العظميه مرميه في كل مكان. ولما وصل إيثان لبيت زوجته لقى هيكلها العظمي بس، فبييأس فبيقترح عليه جود انهم يرجعوا عشان الظاهر كده مفيش علاج للمرض ده. فكلام جود خلى إيثان يقلق اكتر، فجهاز التسجيل بيشتغل وكان في صوت جود، وكان واضح ان جود هو اللي بيضرب إيثان بالنار، فجود بيقول له ان هو استحاله يعمل كده. فقرروا يكملوا المهمه مع بعض، وبسبب تعاونهم مع بعض قدروا يصلحوا مركز الطاقه ويرجعوا للمختبر. بس في نفس الوقت إيثان كان شايف هيكل العظم وراه. إيثان بيكتشف ان جود هيقتل نفسه في المستقبل وبيعترف ان مفيش امل في التغيير، فإيثان بيحبس جود في الغرفه. فبيظهر ان ابو إيثان كان عامل آلة الزمن عشان ينقذ العالم في المستقبل بالعلاج ده، بس شركة C2O كان عايزة تستخدم الآلة للهروب للمستقبل، فابو إيثان بيقفل آلة الزمن وبيحط الحمض النووي لإيثان كمفتاح للتحقق. بس إيثان بينصدم لما يعرف ان جود اللي كان فاكره اخوه هو اللي قتل امه وبيخطط عشان يقتله، وساعتها بيعرف ان ابوه كان بيعمل كده عشان ينقذ البشرية. وبيحاول إيثان اغلاق آلة الزمن، بس جود بيندفع لايقاف إيثان وبيكتشف ان تم تكليفه من قبل C2O لضمان ارسال إيثان في الوقت المناسب عشان يصلح انقطاع التيار الكهربي، والكل مستني تفعيل آلة الزمن بفارغ الصبر. بس اللي صدمهم هو ان آلة الزمن بترسل النباتات المنقرضه مع نسخه منها، وإيثان بيدمر آلة الزمن الحاجه اللي خلت خطه C2O تنهار، وتم زراعه النباتات دي عشان تحيي الكوكب من جديد. وإيثان بيكون سعيد جدا عشان مصيره المستقبلي متحققش، بس للاسف إيثان مش هيقدر يرجع للماضي، وزوجته كانت مستنيه يرجع بس هو استسلم للواقع المستقبلي اللي هو فيه. بس كده لو الفيلم عجبك ما تنساش اللايك والاشتراك بالقناه والتعليق المحفز. سلام.